يا عبادة تعال على الصالون لأقول لك بدي احكي معك. ايه ماما. اسمع يا ابني يا عبادة، بكرة الشهر الفضيل ها، وبدي اياك تلتزم الشهر كله وتصوم. لك ايه امي ولا يهمك رح التزم. لك كل سنة بتقلي نفس الكلام واخر شي بكمشك عم تاكل وتشرب. لا خلص امي، هي السنة غير كل سنة وحياة عيونك لحتى صوم. ان شاء الله يكون هالحكي مزبوط ان شاء الله. ولك الله يلعن، اللهم اني صايم لسه اليوم باوله. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. لك اليوم رمضان وانا صايم، يا رب سامحني يا رب، يا رب سامحني. احسن شي خليني اضيع وقت وانزل اتمشى تحت، امري لله. كمشتك مفطر ولا مالك صايم؟ لك شو بك، انا جورج مسيحي. مسيحي؟ اي والله. شطت ريالتي بس. بس يا زلمه شو بك بعد؟ لا هيك انا ما راح يمشي الحال ابدا، لازم ارجع على البيت. ولي انا بورطه، ولي ولي. يعني انا بهرب من المطبخ بيقوم المطبخ بيناديلي، يا الله كثير عطشان انا. لا يا الله انا هيك ما تقدر اتحمل، ما تقدر اتحمل، ما تقدر، ما تقدر تتحمل. يا رب سامحني، اشتقت لك يا عمري، تقبر قلبي. خلص حاجة. ولي شو هاد؟ انزل، وين بدي اتخبى؟ وين بدي اتخبى؟ ولا عبادة شو عم تعمل هون عندك؟ انا والله العظيم عم صلح المي. اطلع من المطبخ لشوف، واوعك اوعك الله يطعمني ترجع ليه قبل الافطار. يلا لشوف قدامي. حاضر ماشي. يعني اجى رمضان واليوم اول يوم وما عاد بقى شيء للمسابقه مشان ربحكم ايفونات يا جماعه، ما عاد بقيان اي وقت. كل مين عم يحضر هلا هذا المقطع مو مطلوب منكم شيء من شروط المسابقه، بكل فيديو عم ذكركم انا، كل ما عليكم انه تضغطوا على ال link يلي موجود بالوصف او باول تعليق، حملوا البرنامج من خلال ال link يلي انا حاطط لكم اياه، وهيك بتكونوا كلياتكم شاركتوا بالمسابقه. في اسهل من هيك شرط لحتى تربحوا iPhone 14 Pro Max؟ هي المسابقه انا والشركه عملناها، ما عاد بقى شيء، كلكم حملوا التطبيق يلا لحتى تشاركوا بال iPhone وتربحوا. يا مرحبا، معك دليفري. حضرتك طالب فروج على الفحم، فروج على الغاز، فرانسيسكو، شيش طاووق وزيت زيتون، صح؟ شو قلت؟ رجعي. بس حضرتك طالب انت. اسمعوا لا ما بدي اشوف خلقتك، انقلع من هون، انقلع الله ياخذك. يقطع عمرك، شطت ريالتي، جوعني الكلب. عبادة شو عم تعمل؟ الله أكبر. روح الله يرضى عليك يا رب، تقبر قلبي. 1500، 1561، 1662، 1663، 1464، 1506. يا الله. عبادة يلا رح يأذن. الله أكبر الله أكبر. عبادة يلا قوم نتعشى. شو عم تعمل؟ عم بفطر، اليوم رمضان. رمضان بكرة. شو رمضان بكرة؟ اليوم رمضان. رمضان بكرة. شو عم تحكي يا زلمة؟ يا غبي ايه بكرة رمضان. لك ايه تقبرني؟ بكرة رمضان، بس الله وكيلك انا حبيت جربك لحتى اشوف اذا اجى رمضان بتصوم ولا بتفطر. لا والله برافو عليك، طلعت بتصوم وقدها، تقبر قلبي. طبعا أصدقائي كلياتنا بنمر بهيك مواقف برمضان. وابعتوا هذا الفيديو لرفيقكم يلي مفكر انه ما في حدا غيره صايم، كل العالم مفطرة وبس هو الصايم. وليه على قلبي، ليه على قلبي يا شم، انا اسف بعتذر منكم، بعرف اني شهيتكم. انه بعرف كلياتكم صايمين وهي الحلقة نزلت برمضان، بس هذا الفيديو تصور قبل رمضان. باردة. في عندك في ثلج؟ بدنا نحط ثلج هلا. لا حدا يسبني لانه حتى انا رح سب حالي بس احضر الحلقة. هذا هلا ارتوي. انا اسف. طالب مشاوي وهمبرجر وكفتة وشيش وكذا.